تعالوا شوفوا معي مكنة اللحام. هيدي مكنة اللحام حديد ستانلس كربون ستيل. هيدي هاند هيلد على الايد، مكنة كتير فعالة. شوفوا طريقة اللحام اللي بتصير فيها، ليكوا دقة اللحام. وهذا هو الكنترول بانل اللي لها قوتها 2 كيلو وات او 2000 وات. المكنة كمان بيجي منها 3 كيلو وات او 3000 وات حسب القوة اللي بدكم اياها. فاللي بيهمه موضوع يتواصل معنا، نعطيكم كل التفاصيل اكيد. ويعطيكم العافية و see you next time.